معلقه سمنه حلوه على زبده. تمام كده، ده سمنه على زبده انا كنت عاملاها. ده التوم يا جماعه انا مكرونته ايه دقايق. بصوا نفس لونه، هو بنفس لونه، بالعكس انا مطلعه المعلقه دي وسايباها بره من بدري. تمام كده. وبعمل ايه العدس. بصوا ده كده اللون ده ادي العدس اهو يا جماعه. بصوا بقى المضرب، هتدي طماطم جزر اي حاجه سليم، لما تيجي تضربيها خلاص اهي بتضربيه كويس. لو انتي مش هتصفيه تمام كده. انا عايزه ايه احط بقى، احط ايه فلفل كمان عايزاه بقى كده طشه حلوه من العدس. بصوا بقى كده اللون بارد. طبعا انا ما حطيتش اي ماده دهنيه، بسم الله. اللون بارد اللون بارد. طبعا ايه بقى كده، طبعا هحط له بقى التوابل بتاعته، هحط له ملح. بصوا هحط له توابل وملح. طبعا محمره الشعريه عشان ايه، بصوا اهي محمراها وركنيها، اني احط حبه ملح وحبه ايه التوابل بتوعهم. بصوا بقى عامله ده عدس بشعريه يا جماعه. طبعا بقى عيش اللي عايز يحط، ده عيش من ده عدس من غير شعريه كده. طبعا بالنسبه للجو اللي احنا فيه، طبعا ما عندناش بصل اخضر. بالنسبه للجو اللي احنا فيه ده قلت بقى ايه نعمل عدس. وما عنديش، انا مش مخزنه حاجه بقى ساعه رمضان والعيد، لا مش اي حاجه من الكلام ده كله. وما نزلتش لان انا بقالي يومين واخده بنج، فايه تعبانه جدا، بقوم بنام فايه الدنيا مش مظبوطه معايا خالص. وبصوا بقى كده اللهم بارك. فقلت نعمل عدس، والجو من صباحيه ربنا من قبل الفجر بيمطر، فقلنا مفيش الا الحل اللي هو ده ودوت. حمرت الزبده او زيت او اي حاجه زي ما انت تحبي العيش. واللي عايز يحط ايه كده بشعريه او من غير شعريه يا جماعه. اللهم بارك، بالف هنا وشفا.